معقولة لحد دلوقتي ما فرستيش البامية؟ لازم تجيبوا بامية الأيام دي يا جماعة، لأن بجد هي حلوة جدا جدا جدا. تقدري تنقي منها الصغير اللي هي بتبقى بامية زيرو أو الحجام الكبيرة حسب ما انتي بتحبي. أنا عن نفسي بحب جدا الحجم الصغير اللي انتوا شايفينه ده حجم زيرو. ولو انتي هتزهقي من التنقية ان انتي تنقي كل الكمية بالمنظر ده، ممكن جدا ان انتي تجيبيها على فترات. يعني مثلا تجيبي مثلا كل أسبوع 2 كيلو 3 كيلو، وتبتدي ان انتي تقمعيها وتفرزيها، وبعد كده تعملي مرة تانية نفس الكلام. مرتين تلاتة كده هتكوني عملتي كل الكمية اللي انت محتاجة تخزنيها. زي ما انتوا شايفين كده انا جبتها من غير غسيل ولا اي حاجة. ببتدي ان انا اقمعها من فوق، لازم تبقى عاملة زي حركة كده مثلثة، بتبقى زي القمع من فوق كده. بنشيل منها الجزء اللي تحت حتة صغيرة. انا اللي انا اعرفه الجزء اللي فوق لازم يتشال لانه حتة كده بتبقى ناشفة شوية، لكن الجزء اللي تحت انا مش قادرة افهم هو بيتشال ليه. بس زي ما تقولوا كده هذا ما وجدنا عليه اباءنا. يعني انا كنت بشوف مامتي تعمل كده، بتشيل من فوق وبعد كده تشيل حته صغيره جدا من البوزه اللي تحت. لو حد عارف السبب اللي بيخلينا نشيل الحته اللي تحت دي يقول لنا في الكومنتات. وهنا كنت خلاص خلصت التقميع بتاعها وحطيتها في مصافي كبيره عشان اعرف اغسلها كويس. بعد كده فتحت بقى عليها الحنفيه وبدات ان انا اغسلها، انزل عليها ميه كويس جدا واشطفها كويس قوي. وطبعا بصفي كل الميه اللي فيها بحيث انها ما يبقاش فيها اي ميه، بس مش بدعكها جامد علشان كل ما هتدعكيها جامد كل ما هتنزل ماده كده زلاليه. مش عايزين الماده دي تنزل خالص، احنا بس بنشطفها بميه. كان ممكن تعملي الخطوه دي قبل التقميع بس كانت هتغلبك، لازم تنشف تماما عشان تقدري تمسكيها وتقمعيها، لان ساعتها كانت الماده دي هتنزل في ايدك انت. ودلوقتي هبتدي ان انا احط ميه في حله، ويفضل ان الحله تكون كبيره كده وواسعه. وبعد كده هنحطها على النار علشان نبتدي ان احنا نغليها كويس جدا. بعد ما الميه بتغلي ببتدي ان انا احط لها لكل كيلو من الباميه ليمونه كبيره. يعني انت هتعصري ليمونه لو مثلا هتعملي كيلو باميه، لكن لو هتعملي اكتر كل كيلو هتعمليه هتحطي له ليمونه واحده. وهنا عصرت 5 ليمونات لان انا كنت عامله 5 كيلو من الباميه. طبعا زي ما انتم شايفين نزلت بذر كتير من الليمون، بس شلته كده بالمصفى على السريع. ونزلت بعد كده الباميه زي ما انتم شايفين، ما شاء الله لا قوه الا بالله. طبعا مش قادره اقول لكم حجمها 10/10. ربنا يبارك للي نقيتها لي، بصراحه كانت منقياها جميله جدا. المهم بعد ما بنزلها كده في الحله اسيبها بالظبط دقيقتين بالعدد. يعني انا كده الميه كانت بتغلي جدا لما نزلتها دقيقتين بالعدد، واطفي النار، مش بنسيبها اكتر من كده. بعد ما بنطلعها بقى على مصفى وبننزل عليها ميه بارده من الحنفيه. لو الميه سخنه يبقى يفضل تجيبي ميه من التلاجة، يعني تكون ساقعه شويه وتنزليها عليها وبس كده. وزي ما انتوا شايفين كده بنزل عليها ميه على قد ما اقدر علشان سخونتها تروح بسرعه، وبسيبها تصفي براحتها في المصافي. وقت ما هي تكون اتصفت تماما ونزلت كل الميه اللي فيها ببتدي بعدها ان انا افرزها في الاكياس براحتي. وطبعا اي حاجه بفرزها بحتاج لها الاكياس دي، بصراحه بتبقى تحفه جدا جدا وما بتاخدش مساحه في الفريزر خالص. مهما حطيت بحس ان مساحه الفريزر منظمه كده وحلوه. دي شكل الباميه كلها ما شاء الله لا قوه الا بالله. شايفين ما شاء الله كميه كانت كبيره جدا. عملت 7 اكياس. زي ما انتوا شايفين كده كنت بملى كيس مثلا حوالي 3/4 كيلو، لان احنا اسره 5 افراد، فانا بصراحه بحب ناكل خضار كتير. يعني نص كيلو مش بيكفينا قوي، فبعمل تقريبا حوالي 3/4 كيلو في الكيس الواحد. وزي ما انتوا شايفين كده بقفل الكيس وببططه وبخليه متبطط كده او مفرود، وبدخله بعد كده الفريزر بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. فوق بعضهم ما بياخدوش مساحه خالص بجد، وبتبقى من السنه للسنه معايا زي الفل، وبنفس لونها وبنفس جمالها، وما بتكونش تلج نهائيا، وبتبقى تحفه. يلا بسرعة، لو ما كنتيش لسه خزنتي البامية لازم تخزنيها. وما تنسينيش في دعوة حلوة. كنت معاكم زينب زياد، السلام عليكم ورحمة الله.